ابو صهيب، اني اشك بنوايا هذا التافه ابو قتيبة. لكل اجل كتاب شيخ ابو مريم. المشكلة افعاله مسنوده، والحجة مالته شنو؟ امن الدولة. كلنا يهمنا امن الدولة ومصلحتها في كل الاعتبارات. اليوم ينخصم كل شيء باذن الله. باذن الله. ان شاء الله. باذن الله. اي هذا لهنا كافي. بسم الله الرحمن الرحيم، الف الحمد لله والشكر اللي الله انطانا عمر وعشنا لهذا اليوم. ان شاء الله كل سنة وكل عام نعيدها بسلامه كل الناس. اطلبوا مرادك يمه، وانت شدين ان شاء الله الذرية الصالحة حق ابا عبد الله الحسين. احنا غير حسين ما عندنا وسيلة. اي يمه اي. والذنوب هواي جفتها ثقيلة. وغدا يبدو لنا سدا منيعا، هذه آراؤنا فيه جميعا. هاي يمه، هاي الراي جبناه. خليهن هنا وانا والبنات نعلقهن. يما بجاه الزهراء ومكانتها عند ربها، كون ان شاء الله الذرية الصالحة لك، وانت كون تلقى بنت الحلال تسعد قلبك يعني. فدوى قلبك يوم، امين يا رب. انت بس قول يا الله وفرحه الزهراء نخطب لك. اقول لك مو قلتي عندك وحده قرايب ما ادري شو اسمها؟ يا عمه هاي من زمان انخطبت. شوف ما اقول لك بومه؟ شنو ماكو نسوان؟ نمشي. لا الله البنات. يلا جدة تعاي. هاي الراية وجبناها. اللهم صل على محمد اللهم وآل صل على محمد. محمد وآل السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا الفضل العباس. ذني منين اشتريناهن؟ بفلوس جدو. يروح لك جدو هو وفلوسه فدوه. يابا انا راح اخذ الابطال واعلق الرايات. العام بابا علقهن. جدي لعد ضمها بغرفتي.